هذه ايوه هي شوف كلم ايوه علم hati hati udah ketemu sama siapa? Ya ini sebentar biar ini saya akan biar hati mustahil Habibi Habibi هذا كان زي ما مرة وصلنا. Esta ruta con un tequila. هذا ما في ما في يلا يا حاج يلا يا سيدي خذ حكي يلا يا سيدي يلا يا شيخ يلا يا شيخ عربيات معك أبيض يا سلام الله يا سيد
Bella per tu.